اهلا بيكم. معكم دكتور نوران البنا، والنهارده السؤال: ازاي اقدر اقلل شويه من صوت الشخير اثناء النوم؟ ويا ترى في اجهزه اقدر اعالج بيها الموضوع ده؟ في الناس اللي بتعاني من صوت اثناء النوم، صوت عالي كمان، الناس دي مشكلتها الاساسيه ان هي مش عارفه تتنفس كويس. تمام؟ يعني من الاخر كده بيبقى فيه سده في مجرى النفس، مجرى النفس بيتسد. مجرى النفس ده لما بيتسد بيحصل الصوت ده عشان الهواء بيعدي من مكان ضيق. المشكله بس ان على اللونج ران او على المدى الطويل الناس دي بتصحى دايما من النوم تعبانه، كمان ممكن تبقى عرضه اكتر للجلطه، عرضه لامراض كتير قوي. طب انا عندي كمان مشكله تانية، ان انا لو في حد معايا في الاوضه بيبقى متاذي جدا من الصوت ده. دلوقتي او من زمان اصلا في اجهزه الشخص ده بيلبسها سقف حلقه، ترفع له سقف حلقه شويه بحيث ان هو ينام مرتاح. وفي بعض الوسادات بتظبط البوزيشن او الوضع بتاع النايم ده، لان الشخص اللي عنده شخير او اللي بيشخر المفروض ما ينامش على ظهره، المفروض ما ينامش يعني نايم خالص، المفروض ينام مرفوع شويه، ويفضل ينام على جنبه اليمين. طيب يا ترى مين يعني اقدر الاقي الاجهزه دي فين؟ دكاتره السنان بتعملها، دكاتره الانف والاذن بتعملها، وكمان في بعض الحاجات بتتباع اونلاين. لكن الاهم على الاطلاق ان انا لما استخدم اي حاجه من دي لازم ابقى بعرف استخدمها ازاي عشان ما تسببش اي نوع من المشاكل فيما بعد لو انا بستخدمها بشكل خاطئ. ولو الشخير نتيجه ان في لحميه زياده او في مشاكل اكبر من مجرد انسداد عادي في مجرى النفس، لازم اعرف. لان لو في شخص مثلا هيفي سموكر قوي، بيدخن جامد او تخين قوي او كده، مش هيأثر معاه الأجهزة دي، وهتبقى مشكلته أكبر بكتير من مجرد الصوت اللي بيحصل أثناء النوم. فلازم يعالج الحاجات دي الأول. شكرا لكم، واستنوني الفيديو الجاي. وسلام.